لأنوثتك، عذرا لضعفك الذي يقوى على كل المحن، عذرا لجرحك النادي، لكل دمعة هطلت من عينيك دررا بسبب آدم، عذرا لأنك الأقوى، لأنك الأرق، لأنك المضحية، لأنك الأم والوطن، شريكة المحن، شريكة القهر والألم. عذرا عذرا عذرا. اي لا عن جد مو معقول، ما عم صدق، ما عم صدق عم بسمعه. ولا أنا. شبك عليا؟ هي شبك؟ حاستك كأنه عن جد مالك مبسوطة، مو هادي اللي كان بدك إياه؟ مو كان بدك آدم يعتذر مثل مالك شايفة قدامك ويعترف بهزيمته النكراء؟ بلا مبسوطة، بس مدري شلون يعني فقدت متعة النصر لما عرفت مين هو آدم. ولك بالعكس، لازم هلا تكون متعتك أكبر وأكثر، لأنه اكتشفتي إنه غريمك اللي كان بالحقيقة وبالواقع هو نفسه غريمك على صفحات المجلة، وبهالطريقة بيكون صار عندك مصداقية أكثر. بلا معك حق. لك سما، جهزي مكافأة نص شهر لكل موظفين المجلة. برافو عليكي. الو، اهلين فايز. ايه هلا حاليا عندي شغل، خلص بعد ساعة بنلتقى. okay ماشي bye. شو بده الحجي من غير شر؟ شو بده يعني؟ اكيد بيكون مجهز لي شي هدية جديدة من شان اتراجع عن قراري. وان شاء الله ناوية ترجعي؟ علوشة، قلتك برجع بلتقى فيه من جديد؟ مين هاد؟ لا لا ولا شيء ولا شيء. حكيتي قصة كملية، مين هاد؟ أنا عندي شغل بالمكتب، وكفي كفي أنت كمان شغلك، يلا bye. ألو، أهلين وسيم. الحمد لله منيحة. لا والله مشغولة كثير وسيم. لا ما رح أقدر، نحكي بعدين. okay يلا bye bye.